شوية معليش، خطفتهم، صتهم رخاص، صتهم باطل. هادو الحماية عجبوني. شوفوا جايين هاك قهوة وحليب. هما كنت باغية نمشي كاع doré، كاع doré، وحنايا عندنا ال doré تعرفوها راه. وقالت لي ماما، قالت لي خطيك، قالت لي فاطمة يحولوا يحولوا، قالت لي خسارة الدراهم، قالت لي تغسلي مشيت. وانا فيا طبيعه، انا نبغي نغسل الحمايات، ما نكذبش عليكم. كاين اللي تشليهم غير من الداخل، انا نبغي نغسلهم ونبغي نحكهم. قالت لي فاطمة غادي تشريهم خسارة الدراهم، صدتهم 1,450,000. بصح اختي حمايات، بصح ماما قالت لي غير اختك فاطمة حماياتنا كون نوريهم لكم راهم مصديين. من هو البلاد يشوف كار واحد. مرحبا بك. شوفوا شريت هاد الحمام، شريتهم على des coliques. هما شوفوا هكا درت له les soins شيرات. قهوة وحدي لا بوي déjà peignoir راه دايرهم promotion، راه دايرهم 350، 350. وشريت معاهم هادو الشيرات قهوة هكا. شوفوا قهوة وشريت حليب 350، راه دايرهم des colis. ما نقولش وين بندير له publicité. هاي ها شريتهم 350، بصح ما نقولش وين. كانوا خاصيني سينيوات تاع البيتزا. حنا عندنا السينيوات تاع البيتزا في الجزائر، في تركيا غاليين بزاف الشيرات، ما نكذبش عليكم. كيما تاع شابين، واه شابين بزاف، حنا عندنا كيفهم هو في ال doré كاع في السفرين حالو. ها مالا خايفة الا نبان. عندنا في ال doré حنايا الشيرات. شريتهم من البلاد، سياهم لي 350، دايرينهم promotion. شريت السنيوات تاع البيتزا، كانوا خاصيني الشيرات، ما عنديش في داري السنيوات تاع البيتزا. السنيوات اللي عندي كبار، هادو صغار عجبوني. واه تاع بيتزا هادو دايرهم 25000، زوج ب 50، زوج ب 50000. عجبوني بزاف. حنا عندنا هاد السميوات غاليين الشيرات. نتوما راكم عايشين في نعمه، راكم عايشين باطل، قسما بالله لا راكم عايشين باطل من جهة كل شيء. عجبني هاد السني، هاد السني ام وليد شهر يدير فيه الهريسه سيدي كاع. كنتي غير حدايا فوضى ويكون جيتي عندي مرحبا. والله ما لي بالي عمري كون قلتي لي. شوف ها هو السني تاع السني. فتواصل مع المراة اللي ولدها عنده cancer، حطيت لكم ال numéro تاعها في ال live. هادو عجبوني، هادو السرابيت شفتهم بعد كي نزيد زوج. عجبوني هادو السرابيت تاع عيد مبارك، قلت نطلعهم معايا، ما عندناش حنا في تركيا هكا. شوف من بعد كي نزيد زوج، تما راني نخطف بشوية الشيرات، راكم فاهمين، ما نطيقش نشري كلشي في ضربه، راكم عارفين. بصح كل ما نخرج نخطف حاجة، كل ما نخطف حاجة. دروك شا خاصني الشيرات؟ خاصني كيسان تاع القهوة وحليب، الحاجة الاولى. خاصني حاجة دقيقة الشيرات. خاصني كيسان تاع القهوة وحليب، قلت لكم هكا blanc بال doré، نشريهم blanc بال doré راهم عاجبيني. خاصني البرات تاع لاتاي، ما صدتش عنده برات تاع لاتاي، شتها بصح شي شابين صغار. خاصني برات تاع لاتاي، خاصني برات تاع لاتاي، خاصني هذيك سميها لي، حنا عندنا غالية، المبخره هذه تاع البخور، خاصني تاع البخور ثاني نشريها لصالتي. خاصني تاع البخور، خاصني ملاحف، خاصني نخيط لولادي ثاني، خاصني نخيط لولادي ملاحف بالليزورات تاعهم، وهذيك تاع اللي تدخل فيهم الكوات من الداخل. خاصني شحال من حاجة الشيات دروك. خاصني.